الاخوة، هلا بيهم، حياهم الله كلهم الاخوة. ابو المنصة هسه ما ينزل، وحشا ما اقول بوجوهكم، يضربنا بمداسه هو ومداسه على روسنا. هلا بكم، احنا اخاوه ويد وحده.